Bonjour mes amis, مرحبا بكم في درس جديد من موديل ديال l'entreprise et son environnement. اليوم غنشرح لكم l'approche systématique de l'entreprise. يعني إلا شفنا l'entreprise على أنها واحد السيستم، واحد النظام متكامل. أولا خصنا نعرفو كيس كان سيستم، شنو هو النظام، شنو هو ان سيستم. شنو هو هاد السيستم هذا؟ ان سيستم est un ensemble d'éléments liés logiquement entre eux. يعني السيستم هو واحد المجموعة ديال العناصر اللي عندهم علاقة مع بعضياتهم، واحد العلاقة منطقية مع بعضياتهم، كاين واحد الحاجة كتجمعهم. qui réunit concourt à la réalisation d'un objectif commun. يعني هاد العناصر كاملين اللي مجموعين مع بعضياتهم الا جمعناهم مع بعضياتهم كيأديو لينا لتحقيق واحد الهدف مشترك. يعني كيكون عندنا مجموعة من العناصر مرتبطين في بعضياتهم بواحد اللوجيك، بواحد المنطق كيربطهم، واحد التماسك كيربطهم. وهاد العناصر هادو الا جمعناهم مع بعضياتهم كيشاركوا كاملين في تحقيق واحد الهدف مشترك بيناتهم، باغينو كاملين. دونك هذا كيتسمى ان سيستم. دونك السيستم بحال مثلا السيستم ديكسبلوطاسيون باش كيخدم لورديناتور، يعني كيكونوا عندنا بزاف ديال اللوجيسيال، وكيكون عندنا لورديناتور، وكيكون عندنا لي بيلوت، وكيكون عندنا الجرافيك، وبزاف ديال العناصر مع بعضياتهم باش كيحققوا لينا واحد الهدف مشترك، هو اننا كيعطيونا واحد الاورديناتور اللي كيخدم به الانسان. ولا مثلا السيستم ديال العسكر كتلقى بزاف ديال الامور مع بعضياتهم باش كيعطيونا واحد الهدف هو الدفاع والحمايه على يعني اي تنظيم، اي نظام كيكون عنده كتكون من مجموعه من العناصر منظمه وعندها هدف اساسي. لي كومبوزونت دان سيستم. دونك النظام اولا واحد السيستم شنو هما المكونات ديالو؟ un système est composé d'éléments en interaction. Il ne s'agit pas d'une simple juxtaposition d'éléments mais d'un ensemble organisé de façon cohérente en fonction d'un but. يعني السيستم هو كيتكون من مجموعه ديال العناصر اللي كاين واحد التفاعل فيما بيناتهم، وهو ماشي واحد العناصر اللي محطوطه حدا بعضياتها عنصر حدا عنصر هكا بدون سبب، وانما كاين عندنا واحد المجموعه ديال يعني كاين عندنا واحد المجموعه ديال العناصر اللي منظمه بواحد الطريقه متكامله جدا من اجل الحصول على هدف مشترك. يعني كيكون عندنا مجموعه ديال العناصر عندهم هدف اساسي. لا نوسيون دو ريغولاسيون، مثل المفهوم ديال التنظيم. يعني ريغولاسيون جات يعني ريغولاسيون كيكون عندنا واحد الفونكسيونمون كوريكت. يعني ممكن نكونوا كنهضروا هنا على الريغولاسيون، يعني كنهضروا على واحد الفونكسيونمون اللي هو كوريكت. يعني مثلا كيكون عندنا واحد الريغولاسيون ابليكيلو على واحد السيستم، يعني كيكون عندنا واحد البروسيسوس يعني اللي من خلاله هذاك السيستم، يعني هذيك السيستم ايكونوميك ولا سوسيال، يعني il se reproduit في لو طون ديالو بواحد الطريقه مزيانه. دونك بواحد ستركتور اللي هي مزيانه، وكاين فيما كيكون شي خطا كتكون عندنا اون ريغولاسيون. دونك l'entreprise est un système de régulation dont chaque module traverse l'organisation concourt au but commun. دونك الشركه المقاوله هي واحد النظام يعني دو ريغولاسيون، يعني كيبقى كيصحح وكيبقى كيحاول يفونكسيوني بواحد الطريقه يعني فعاله. يعني كل عنصر من هذاك العنصر ديال كل سيرفيس الشركه كاين عندنا في المنظمه ديالنا عنده كيؤدي بنا للهدف الاساسي ديال الشركه، دونك اللي هو produire des biens ou des sources avec une optique économique. La régulation peut se faire par donc كيفاش هذيك لا ريغولاسيون؟ يعني ان السيستم ديال لونتربريز كيصحح من راسو، كيدير راسو دي ميزاجور. يعني فيما لونتربريز كيكون عندها شي نقص اولا كيكون عندها شي خلل اولا كيكون عندها شي، فهذاك النظام السيستم ديال لونتربريز كيدير واحد الريغولاسيون، يعني كيصحح من راسو، كيدير دي زاكسيون كوريكتيف وكيطور من نفسه. دونك كيفاش كتكون هاد لا ريغولاسيون؟ à travers la rétroaction ou la feedback. يعني السيستم ديال لونتربريز كيدير واحد الرجوع الى النفس
كيديروا واحد كيركز على الداخل ديال الشركه، كيحاول يصحح الخلل. دونك وكيحاول يدير واحد الفيدباك او لا واحد كيشوف كيشوف فين كاين المشكل. c'est-à-dire que l'analyse des extrants permet de déterminer une action correctrice sur les intrants. يعني ملي كيكون مثلا عندنا شي مشكل في البيع ديال واحد البرودوي، كيكون عندنا شي مشكل في لا برودكسيون ديال واحد البرودوي، كيكون عندنا شي مشكل في لا كوميرسياليزاسيون ديال واحد البرودوي. دونك كنديروا واحد التحليل، كنقلبوا كنشوفوا فين كاين الخلل. كنقدروا نلقاو مشكل في لا ماتيير بروميير، كنقدروا نلقاو مشكل في لي فورنيسور اللي ما كيعطيوناش السلعه في الوقت، كنقدروا نلقاو مشكل في لابروفيزيونمون. دونك هنا كنحاولوا نديروا بعض التصحيحات وبعض التعديلات باش من بعد ما يكونش مشكل في الانتاج وفي البيع. دونك هذا سيستيم دو فيدباك. من بعد كنديروا لونتيسيباسيون، يعني الاستباق والتوقع. c'est-à-dire que l'étude de l'environnement permet d'anticiper les besoins de régulation. يعني حنا ملي كندرسوا المحيط ديالنا ديال الشركه، يعني كنتوقعوا الحاجيات اللي غادي نديروها، كنتوقعوا التصحيحات اللي غنديروها، كنتوقعوا الاعمال اللي غادي نقادوها. انديكاتور يعني بعض المؤشرات، c'est-à-dire que les corrections sont en fonction de mesures représentatives du système. يعني حنا كنديروا بعض التصحيحات، وهذيك التصحيحات كتكون نابعه من واحد القياسات ومن واحد الاعمال اللي كنقوموا بها في النظام ديالنا، اللي كتحدد لنا فين كاين الخلل، وكنقوموا بالاعمال بالتصحيح لهذاك الخلل. دونك عندنا لي زانترون، يعني لا كونسوماسيون انترميديير، لو ترافاي، لو كابيتال فيكس، يعني لو كابيتال سيركولون. يعني هذيك المسائل لي زانترون اللي كنا شفنا مع بعضياتنا في لابروش تراديسيونيل. هذوك لي زانترون يعني كنمشيو للموديل اوبيراتوار، يعني الخدمه على هذاك الماتيير بروميير وعلى هذيك لو ترافاي اكسيتيرا. كنديروا واحد الميزور، كنديروا بعض القياسات باش كنشوفوا نعبروا فين كاين المشكل. موديل دو بيلوتاج، يعني كنحاولوا نوجهوا يعني كل حاجه فين غادا تمشي، كل سيستم لو رول ديالو، كل اليمون في السيستم يشوف لو رول ديالو، يشوف لا بوزيسيون ديالو، فين كاين المشكل، فين كاين الخلل، كيفاش غنصحوه. من بعد كتجي موديل دو ريغولاسيون، يعني كنقوموا بواحد الفيدباك، كنشوفوا الخلل، كنديروا واحد لونتيسيباسيون الا كان غيكون عندنا شي بروبليم، وكيكونوا عندنا دي زانديكاتور اللي كيعطيونا الخلل فين كاين. ابري باش كنعطيو دي زيكسترون اللي هما ان برودوي فيني كي va être vendu sur un marché بواحد الطريقه سلسه وسليمه. دونك شفنا سي كوا ان سيستيم. في فيديو جاي ان شاء الله غنشوفوا شنو هما هاد لي كاركتيرستيك دو سيستيم دونتربريز، يعني شنو هما الخصائص ديال النظام ديال المقاوله. يعني المقاوله كنظام يعني ماشي حنا شفنا حاليا سابقا في لابروش تراديسيونيل، شفنا المقاوله كوحده انتاجيه وكوحده لتوزيع الثروه. اليوم شفنا مفهوم النظام انه واحد المجموعه من العناصر، يعني اللي كتعاون وكتواصل فيما بيناتها باش كتحقق واحد الهدف مشترك. دابا غنشوفوا الخصائص ديال النظام ديال المقاوله. شنو هو هذا النظام ديال المقاوله سيستم انتربريز؟ كنتمنى هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. ابوناو للشين باش تستقبلوا بقيه الدرس، بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم اللي كيقراو هذا الموديل ديال لونتربريزيسيون انفيرونمون. ديروا لايك الى عجبكم الفيديو، وكنتمنى لكم التوفيق الى فيديو قادم.